ثاني، وراقب واني حذرة، رسايل كلها خطرة، وراقب واني حذرة، رسايل كلها خطرة. مرت مراسيم الهوى، ريحة هلي شميت. مخنوق جا بصدر النفس، شميت بي ريحة هلي، كان والدي جايب عطر مو ذاك عطر الأولي، بريحة الفاقد ولد يمكن مشى الأكبر علي. يا قارورة وخافاني تجرحيني خبر ثاني، وراقب واني حذرة، رسايل كلها خطرة، وراقب واني حذرة، رسايل كلها خطر. اعذروني شوية نسيت كلمات. الله عاد صوتك، شكرا حياتي. عاد صوتك حبيبتي، شكرا. صباح العسل والسعادة. هلاو الشموسي، شنو هاي الغيبة؟ هلاو الشموسي. هذا وش واحد كاتب بالتعليقات، خل اضحككم شوية، ضحكوا. كاتب كريستال. زين انا اريد اعرف انه اللي يتعاطى هاي المواد المخدرة يعني يصير هيك ابيض مثل الثلج؟ يصغر 20 سنة اللي ورا لو يصير يخوف. انا بس سؤال علمي عليكم، والله جاوبوني، اللي يخاف الله يجاوب. يحلو ويصير احلى من شكله بمليون مرة، عنده هاي النشاط والقوة والصحة والضحك وحب الحياة والطموح، لو يجيب منه ويطبش منه وكأنه مخبل. شو راجع يا هلي يشوفني يقول هاي مو انتي، انتو تعرفون هاي المواد المخدرة شو تسوي؟ هذا كله الوجه كله تجاعيد، يقوم يكبر، هذا الزراق يصير لهنا مثل المخبل، حلقك ازرق، هذا الجسم لو مثل القزيز يصير اسود. ساعة تضحك، ساعة تبكي، ساعة ما ادري شو تريد، ساعة.